السلام عليكم، صباحكم الله بالخير. جالس أتأمل ليش النبي صلى الله عليه وسلم كان في كل يوم يدعو كما عند البخاري: اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل ومن ضلع الدين ومن غلبة الدين وقهر الرجال. أدعية خصها النبي عليه الصلاة والسلام بالاستعاذة، يعني يدعو ويستعيذ منها صلى الله عليه وسلم. وجدت كلام لابن القيم يؤكد أن الحزن دائما يضر الإرادة ويقتل العزيمة، ولا شيء أحب للشيطان من إحزان المؤمن. الله يقول: إن من نجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا. فإذا وقع الحزن في قلبك تأكد دائما أن من أعظم مداخل الشيطان عليك في الإحباط والهم والإقعاد عن العمل والإنجاز هو الحزن. سبحان الله العظيم، الهموم لا يكاد أحد يسلم منها، المسلم وغير المسلم، لكن أحيانا نظرتنا للهم أو المشكلة والابتلاء ترى يزيد من المشكلة ويفاقمها ويصعبها عليك. وأنا لاحظت حتى في تجارب شخصية أنك أحيانا إذا جعلت نفسك مثل اللي في تقوقعت وشعرت أن هذه المصيبة ما لها مخرج أو أنها تكاد تكون مستحيلة أو صعبة، زادت المشكلة عليك. تأكد أن كل مشكلة ولها حل، تأكد أن كل محنة في طياتها منحة، تأكد أن هذا الابتلاء ولا هذا الهم ولا هذا الحزن قدره الله عليك قبل ما تخلق، قبل ما تكون يعني شيئا مذكورا على هذه الدنيا. هذا يطمئنك. إيش اللي يخليك تطمن لما أو مثلا الطفل الصغير اليوم لما ترميه فوق لعبة؟ إيش اللي يخليه مطمئن ويفرح ويضحك وأنت قاعد ترفع أو ترمي بأحيانا الرمي الخفيف هذا على فوق؟ طمأنينته وثقة هذا الطفل الصغير أنك مسيطر وأنك تستطيع أنك تمسكه وما يقع. المؤمن ولله المثل الأعلى على يقين تام أن الله جل وعلا ما يقدر شرا محضا، يعني ما في شر كامل، لأنه قال جل وعلا: عسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. فإذا آمنت بالله، وهذا من أركان الإيمان بالله وملائكته ورسله إلى أن قال وبالقدر خيره وشره، إذا آمنت واستقر هذا في قلبك تطمنت وعرفت أن الله جل وعلا أرحم بك من نفسك. وبقول لك كلمة واحدة: لو قدر للعبد أن يكتب القدر بنفسه ما اختار إلا ما قدره الله عليه. فتطمن ولا تحزن